الطلبيه اللي قدامكم طلبية خاصة، طلبية ام رزان من بغداد. وصلتنا زبونه قديمة عندنا، وصلتنا على بنطلون قماش، لكن شنو؟ لكن يكون لاستيك، الكمر مالته لاستيك. كل البناطيل القماش الموجودة بالسوق راح تكون الكمر مالته حزام، لكن هي وصلتنا قاعدة خصيصا تصنعون لي من تركيا وتصنعونه لزباينكم، صنعناه خصيصا لكم. بس باع الالوان مالته، اربع الوان، هنا ثلاثة، سبع الوان. بس باع لي القماش الكمر لاستيك، باع لي ما موجود بالسوق، هذا الطرح الجديد، شغل الجامعة baby. بس باعوا لي قص عدله، القماش يجنن. باع لي. طبعا شنو يجي؟ يجي لاستيك، يعني الكمر مالته حزام ولاستيك بنفس الوقت. بس باع لي الدقمه، باع لي الشغل. هذا اللون الاول، باع لي اللون الثاني، خصيصا صنع علما لام رزان. يا بعد حيلي، باعوا لي الجمال، باع الالوان المدرسيه. سعره فقط 15,000 دينار. باع لي الجمال، باع لي القطعة رهيبه، الله كنتم صدق رهيبه، القماش والشغل رهيب. باع لي الرصاصي، باع لي البناطير المدرسيه، القماش، باع لي الالوان. شوف شوف شوف، الرصاصي، البيجي والاسود. وعندي شنو عندي؟ عندي البيج الفاتح. بعد قلبي، الالوان ولا غلطه، الموديلات ولا غلطه، والسعر كلش بسيط. قياساتنا راح تبلش من 4 سنوات لحد ال 18 سنة. اسمعوا للجمال، كم لون صار عندنا؟ صار عندنا اللون الاول واللون الثاني والثالث والرابع. تعالوا شوفكم الالوان البقية.